السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. صباحكم مبروك. راها 6 ديال الصباح. اليوم غادي نديكم معايا، عندي une sortie وغادي نديكم معايا تنتوما باش تحوسوا معايا وتشوفوا معايا الدعوة كي دايرة. نتمنى ان شاء الله تعجبكم la vidéo. يلا نخليكم تنتلاقاو ان شاء الله في البيس ديال la sortie. المهم البنات، ها هو كاين جوج ديال الكيران اللي غادي يمشيو. المهم نتلاقاكم، ما بغيتش نفيلمي الناس. هادي هما عندنا جوج ديال الكيران اللي غادي يمشيو، ها هما. voilà حنا ركبنا، راهم يستاليو الناس باش هكا نبقاو départ ان شاء الله. يلا باش تخلي التليفون باش نقدر شوية جيتنا باش هكا اللي بغى يشرب قهوة، اللي بغى oui اللي بغى يشرب قهوة، اللي بغى يشوفوا الدعوة زوينة هنايا. ها هما راه كاين بزاف الناس اللي ماشيين عاود. المهم غنشربوا شي قهوة هكا، راه راسنا مقلوب. غادي نمشيو للمدينة ديال فيها البحر سميتها كابوغ. alors voilà كما راكم تشوفوا هنا بزاف ديال الكيران اللي ماشيين بزاف. voilà parking فين كاين الناس كيديروا، بغيتي تقهواي كاين un petit supermarché باش اللي بغى يشري شي حاجة، ولا دايرين des trucs ديال les jeux كيما هكا. voilà عاود بلاصة فين بغيتي ديري شوية sport زوينة. نهزو شي قهوة، كاس ديال القهوة كما قلت لكم. جينا راسي راه مقلوب البنات. voilà حل زوين tout، دعوه زوينة. ها هما كاين القهوة، كاين ال jus، كاين الواحد واش بغى يشرب ديري وبعدين. दिल लगी कि तेरे दिल को दिल लगी ना लगे, दिल लगी कि तेरे दिल को दिल लगी ना लगे, वफाओं की हमसे तवक्को नहीं है, वफाओं की हमसे तवक्को नहीं है। الحمد لله الحمد لله وصلنا. رحنا on est pas loin de la plage، راكم تشوفوها. voilà بقاو معايا من بعد ان شاء الله نولي لكم. وصلنا المدينة هذه هي، وهنايا راه البحر كما راكم تشوفوا. عندهم des maisons بزاف كيما هذا الشكل هكا. voilà هنايا رحنا ريدنا. après on se donne نديرو موعد باش نتلاقاو هنا عاود باش نقبضوا ال départ عاود باش نمشيو. المهم بقاو معايا. المهم هنايا يعني من كان نوصلوا، يعني كل واحد اللي بغى يمشي كل واحد يفوت نهارو، يعني ما نقعدوش ensemble chaque famille اللي بغا. après نتلاقاو هنايا في هاد البلاصة باش après نقبضوا ال départ. هنا كما راكم تشوفوا ها هو البحر. Mais الشط طويل voilà. شفتوا البحر فين هاود. Voilà on a besoin un petit peu نخرجوا شوية نبدلوا الجو. والله ça fait du bien نخرجوا مع داك le stress ديال الخدمة وشوية ديال لا نتمشاو شوية على شط البحر كما راكم تشوفوا. دعوه زوينة ها c'est magnifique. الدنيا كاينه البشر يعني دعوه عامرة. مرحبا بكم معايا. هاد الدعوة زوينة زوينة البنات. واو شحال بارد. Il est froid. بارد بارد يا البنات بارد. ما كرهتوش تجيو تعوموا ياكو. Je sais qu'ils sont tombés. Non, ça glisse. J'ai pas vu. Oui, c'est ça, ça glisse. Il faut faire attention. Faire attention. غنمشيو حتى اللوب وعندك ونغرق البنات. حتى oh là là ça glisse. هذا الربيع en fait مع الماء فيه شوفي كتجليسي تقدري تزلقي فيه. شوفوا الدعوة من هنايا grande plage. شوفي واصله واصله جاي ان شاء الله. ربي يفرج علينا ونقدروا نمشيو نشوفوا بلادنا ونشوفوا التراب ديالها توحشناها. كما قلت لكم الدعوة كتزلق. Oh là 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 ça fait peur. نخليك درنا البنات درنا من المدينة فين كنسكن انا لهنايا درنا 3 سوايع ديال الطريق باش تجي لهاد المدينة هادي. كاع كل واحد يعني فاتت في الزاع كانوا دايرين النشاط en plus داروا النشاط في كانوا يشطحوا ويغنيو في ال car. هاد البلاصة عاود هنا عندهم هكا شتي كيما لهيها راه تمشيت من هيها حتى لهنايا voilà. انا هاد الحشيش يتملصق راني بالحفا البنات غير بشوية. شتو شحال طويلة حتى لهيها كاين بحال الجبل توصلي حتى لهيها اللي يوصل حتى لهيها وتزيدي عادي. يكون عنده الوقت ولا يكون هكا يجيب سيمانه يجلس هنا تكري une semaine ولا c'est bien. صديقاتها الاعزاء. شو شحال تمشينا البنات؟ مشينا بزاف. يا البحر كان اوف لهيها. شوفي فين طلع ها هو مازال يزيد يطلع حتى لهنا كما راكم تشوفوا. ها هما الدعوة راه عمرت بعدا غير ملي مشينا تمشينا ولينا. شوفوا الدعوة كي عامرة. Voilà البنات شوفوا جبنا كما يقولوا حاجة خفيفة. راكم عارفين الواحد من يخرج هكا sortie ما يقدرش يهز حاجة ثقيلة. جبنا داكشي خفيف كما يقولوا. عندنا ساندويتش ديال ال thon، جبنا تفاحات، بيضات، Une salade ديال البطاطا، ال carotte والبيض. هذا الكسكس، salade taboulé، الزيتون الكحل، ساندويتش ديال ال saumon، fromage و voilà. كما يقولوا فطور خفيف. كما يقولوا الحاجة المهمة اننا خرجنا باش نفوجوا على روحنا. Après الماكلة اللي كليناها، ياكي حاجة اللي كليتيها مزيانه. انا نبغي نشرب ونجلس. Oui, c'est vrai, ça fait plaisir هكا تجلسي تعوني. تجيو تشربوا معنا البنات، يلا دوزو. شكون اللي بغات les gaufres؟ شكون اللي بغات المسمن؟ ما كرهتش شي مسمنات حاميين حسن من les gaufres. حاميين معاك. Oui, les gaufres chocolat ديري لهم boule de glace à la vanille ولا c'est ça. ال style ديال les maisons اللي عندهم كيما وريت لكم، شوفي magnifique. هنا نمشيو نضربو دوره في وسط المدينه، كنا غنمشيو نضربو دوره تما. يلا هادو شوفوا معايا هاد. Oui, بغيتو ديروا ال manège؟ ابا اللي عنده الدراري صغار يديهم يدير ال manège. كما راكم تشوفوا، شفتوا le style ديالهم ديال هاد les maisons اللي عندهم هنايا. Louis 14, il est là, il regarde par la fenêtre. با نوليو معاهم si tu veux. لا، كيما شفتوا ال manège هنايا، وهذه هنايا، هذه هنايا الدخلة نتاع ديك يعني طريق مبلعه ما كيفوتوش من هاد les voitures، كيكونوا غير les magasins، القهاوي. راكم تشوفوا الناس جايين من تما. غنمشيو. Voilà احبائي، ها انتم معي على ال tapis الاحمر. مرحبا، توا زوينة. شوف les cafés. هاي spécial nougat ولا c'est ça. Gâteau au biscuit 400 غرام، تختاري les biscuits اللي بغيتي. كراميل 6.90. كاين عاود هادي 6.90 بالشكاره، ال chocolat beurre salé. Réglisse, chocolat, choco vanille, caramel. شوفي تبارك الله. Voilà. Regardez. Caramel و les madeleines هنايا كما راكم تشوفوها. Les sacs كيما هكا، sac كيما هكا 6.90€. Voilà. هنايا une boîte كيما هكا 10.35€. Voilà نزيد معاكم هنا كيما راكم تشوفوا غير les restaurants, cafés. C'est une ville touristique يعني ماشي. شوفوا هنايا هذه boulangerie دايرين des cakes كيما هكا كيما راكم تشوفوا. Les cakes شحال يديروا؟ Sais pas le prix. Il y a des petites tartelettes au caramel. زوين. شوفي spécialité madeleine. دعوة زوينة. أكثر هي الحوانت غير نتاع الكراميل ونتاع les madeleines اللي يبغي يشري. المهم هنا ضربنا دورة كما راكم تشوفوا، شفنا غير كاين غير des cafés ولا la spécialité نتاعهم تاع les madeleines وال caramel, c'est tout. Voilà غادي نوليو للبحر. هنا هاد ال bâtiment اللي كيشوف من الجهة الاخرى كيشوف البحر، ومن هاد الجهة كيشوف يعني c'est un grand hôtel هذا. Voilà عارفين الاوتيل ديال هاي هاي، الهاي هاي والباي باي. Voilà. منظر زوين البنات. Voilà راه غادي نمشيو باش منظر زوين البنات. شوفوا الدعوة خوات شوية وشوفوا البحر فين مشى. كان هنايا قبيلة من درت لكم هذا la photo، ودابا شوفي فين مشى، بعد كاع لهيها. شوفي الدنيا زوينة زوينة. فوتنا واحد النهار مخيرة البنات، زعما voilà ما تسخايش تدخلي للدار، الشمس حارة والجو زوين والبحر. مهم نتمنى انني هاد صورت بارطاجيت معكم هذا النهار هذا ويكون عجبكم، ونتمنى لكم حتى نتوما ان شاء الله تفوتوا نهارات كيما هكا، وتمشيو حتى نتوما تفوجوا تفوتوا نهارات زوينين كيما هكا. Voilà شوفوا الشمس راها ساطحه، شفتوا الدنيا. البشر كان بزاف قبيلة، دابا كلشي مشى قريب خوا. المهم نتمنى لكم نتلاقاكم فيديو اخرى ان شاء الله، وشكرا لكم بزاف على التتبع ديالكم، وما تنساوليش ال partage وال like. الله يحفظكم، ويا الله تهلاو في روسكم. علي بسلامه عليكم، بسلامه. هنا البنات ملي ولينا في الطريق الدعوة كانت عامرة كما راكم تشوفوا، ما وصلناش حتى لزوج تاع الليل.